السلام عليكم. انا غادي نصاوب معكم الصابون ديال الحبة السوداء النيجل. عاودت المهم راني دايرة هنايا الزيت تاع الصوجه 100 غرام او 100 مليلتر، راه تقريبا كيف كيف. درت 52 ديال غرام ديال زيت الحبة السوداء النيجل. انا نكمل 60. غنكمل 60 صافي هيا، وغادي نزيد باش نكمل 100 بال beurre de karité، زبدة الشيا. نكمل 100. هيا قريبه. صافي. مهم المجموع هو 200 غرام، مجموع 200 غرام تاع الزيت. غادي نديرها في حمام مريم ونرجع معكم. السلام عليكم. هاني درت هنا الماء، درت فيه 80 غرام. غادي ندير فيه الملحة، معلقه ملحة ومعلقة سكر سنيده. المهم هي، وغادي نخلطها مزيان. خصها تخلط مزيان مزيان مزيان. وغادي نضيف عليها واحد 40 غرام ديال الصودا الكاويه. نصفر الميزان، ندير 40 غرام. وغادي نحرك، ولكن نكون بعيد وجهي على هاد الصودا، راه صعيبة. غادي المهم حتى نكمل الخدمة ديالي ونرجع معاكم. هيا الزيت دابت، ديك ال beurre de karité غندوزو لها الحرارة، هي عطاتنا 51. وهنا الزيت، هنا داك الماء اللي مع الصودا غنشوفو عطانا 39. يعني دروك غير ميلونجيو، غادي نخلطو الزيت مع الماء ديال الصودا. غادي نخلطو مزيان، خصها تخلط. غادي نبقاو نخلطو. غادي نزيد سانوج، ها هو بودره، واحد 8 ديال الغرام. خصها تخلط مزيان. غادي عاد ندير لها، نخدمها ب l'appareil باش يتخلط لي مزيان ويتقال. كي يتقال نخويه، عاد غادي نزيد الجليسيرين. المهم 20 غرام ديال الجليسيرين، انا درت 21 ماشي مشكل، 20 غرام تاع الجليسيرين. وغادي نخلط مزيان ومن بعد غادي نرجع معكم. دابا ساليتها، درك غادي نخوي هنا، نعمرهم. هي عطاتني 3، اللهم بارك. صافي راني ساليتهم وغادي نرش عليهم درك بلا الكول. ونغطيهم على 24 ساعة عاد نحيدهم. وانا راه سبق ليا خدمت هادو ديال الكبريت، هادو حتى مرة اخرى وندير لكم الطريقة ديالهم. هادو ديال الكبريت بزيت شجرة الشاي، هادو مزيان، راهم عاد البارح خدمتهم، راه عاد الصودا كتخرج منهم، يعني من على 40 يوم عاد يتم الخدمة بهم. ها هي ثاني هادو هما قاسحين مخيرين كاع. المهم على 40 يوم هادو عاد يتم الاستعمال، لان فيهم الصودا، وحتى هادو فاش غادي يكملوا على 40 يوم عاد يتم الاستعمال. والسلام عليكم.